انا ايه اللي جابني بس النهارده؟ يا ريتني ما جيت. يعني انت ماليش الا ده وتيجي جنبه؟ ما عملتش حاجه، ماليش دعوه. ايه ده بقى، اما نشوف هنعمل ايه في المصيبه دي؟ هنعمل ايه يعني؟ احنا كده خلاص رحنا في داهيه. بص، احنا ممكن ندور ده انا بمسمارين شك ونزولها في وشه. حبيبي احنا مش هنبصها بحتة كلها ولا حد هياخد باله. كلها؟ خلاص يا جماعه، انا اللي هشيل الليله دي. بس بلغوا بس عشان البتاع ده يتعمل على نظافه. ماشي ماشي. ايه؟ توينكيز شافت معانا ايام سودة بس لسه قلبها ابيض.